السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد على قناتي حجر تسنيم جليلي. اليوم غادي نحاولوا نديروا التمارين ديال الدرس ديال لي زوند لومينوز. الوغ هاد التمرين صراحه فيا ما يترجموه نوض عاوتاني نكتبوا لكم، قلت نعطي لكم تيل كيلي وانا غادي نبقى نقول لكم الكلمات اللي تقدروا ما تكونوش فهمتيوها بالعربيه. الوغ هنا غير تعريف لواحد الظاهره ديال لا ديفراكسيون. دونك نسلط بواسطه منبع لازر حزمه ضوئيه طول اذا لا لونغور دوند لاندا، ها هي عطاوها لي، عطاوني ا ديال لوفرتور، عطاوني فنشاهد ظاهره الحدود. دونك عندنا لو فينومين دو ديفراكسيون، اون دي كتساوي 1.5 متر، عندنا ال شو كي كنقرا لان كنقرا غير لي دوني وكنسطر. دونك عندي لاندا، عندي A, عندي D, عندي LA. C'est bon. Donnez la condition qu'il peut être vérifié pour que on a le phénomène de diffraction. Pardon, pour qu'on a le phénomène de diffraction. Donc, شنو la condition? Déjà كنا قلناها que A تكون inférieur ou égal à lambda. Donc A ça تكون inférieur ou égal à lambda وانت خديتي 0.5 ديالك. السؤال الثاني، ما هي طبيعة الضوء؟ دونك لا ناتور دو لا لوميير اللي كتريبريزونتي لنا ليكسبيريونس. شنو هي لا ناتور دو لا لوميير؟ اونديلاتوار. دونك لا لوميير اونديلاتوار، فوالا، يعني كتعطي تموجات. فوالا دي اللي قلت لكم قبيلاتي. الا كان عندنا لوبستاكل اولا ديك لوفيرتور فيرتيكال كيكونوا هنا اوريزونتال عكس داك الشكل اللي كنا درناه. فوالا. السؤال الثالث، اوجد تعبير لاندا بدلاله L1 DA ثم محسوب لاندا. نعتبر ان طونجون تيتا est à peu près égal à θ puisque θ est très petit. دونك هذه هي العلاقه اللي كنا ديجا قلناها. طونجون تيتا est égal à L1 sur 2 D et θ est égal à lambda sur A. D'où, et puisque θ est égal à peu près tangente θ, alors lambda sur A égale à L1 sur 2D. واحد الحاجه خصكم تركزوا عليها هي لا ريداكسيون، لا بون ريداكسيون. يعني ما تقولش انا هذه باينه وهذه كيعرفها الاستاذ، لان لا نوت تعطى حتى على لا ريداكسيون كيفاش الطريقه. بارفو كيكون عاطيك شنو خصك، بحال دابا هنا عاطينك ها هما الحويجات اللي خصك يكونوا في لا ريلاسيون ديالك. دونك هنايا خصك بروبليم د لا ريداكسيون. لا ريداكسيون تكتبوا مزيان، وهذا الروابط وهذا الشيء كيحسنوا الكتابه ديالك مزيان. دونك قالوا لنا حسبوا لاندا. دونك لاندا اي ايغالا، نجبدها غير منا L1 فوا A على جوج دي، و ابليكاسيون نيميريك كتعطيك ب 100 نانومتر. نتوما خدموا التمرين على خاطركم وديروا لابليكاسيون نيميريك. بالنسبه للسؤال اللي موراه، نزيل الصفيحه ونضع مكانها بالضبط سلكا معدنيا. دونك القطر ديالو دي مثبت على حامل، فنعين على الشاشه بقعه ضوئيه كالسابقه حيث عرض البقعه هو L2. حدد القطر دي. دونك هنا ما طالبينش مني نلقى L، طالبين مني نلقى L2. دونك بنفس الطريقه اللي درنا قبيله غنكمل بنفس لا ميثود. غندير L2 على 2 دي كتساوي دي على A. هذيك لاندا غتولي سميتها دي. صافي، خصك تعرف غير التمرين شنو طلب منك. دونك قبيلتي درنا لاندا، دابا غندير دي. انا التمرين ما سماها لياش لاندا كتساوي تيتا. دونك انا باغا دي، غندير L2 في A على 2 دي ابليكاسيون نيميريك كنخرج 75 ميكرومتر. وهذا هو التمرين، سي فاسيل. فاش كنقول لكم فاش كيتحطوا لي زوند ساهلين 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 وبساط. دونك ندير بوز الفيديو ونوجد لكم التمرين الثاني اللي غادي نبارطاجيه عاوتاني معكم. الوغ ليكزارسيس الثاني عطاونا فيه دي دوني. دونك هادشي غير تقديم. سرعة انتشار الضوء سي 3 في 10 لابيسونس 8 متر بار سكوند، ديجا كنعرفوها. عطاونا واحد لا كونستانت دو بلانك اش 6.63 في 10 لابيسونس موان 34 جول في سكوند. وعطاونا ان اف، هاد ليف داير بحال الجول، يعني وحده ديال الطاقه 1.6 في 10 لابيسونس موان 19 جول. سي بون. ننجز تجربة حيود الضوء دونك لا ديفراكسيون بواسطة منبع لازر monochrmatique. La longueur d'onde lambda, donc en place à quelques centimètres, donc du diamètre اللي عندنا A وعندنا la distance D est égale à 5,54 mètres et واحد الشاشة عطاوها لنا E.
دونك فاش درنا الاضاءه نضيء السلك بواسطه منبع لازر، فنلاحظ على الشاشه بقع لي الحيود، نرمز لعرض البقعه المركزيه بالرمز ال. مزيان. ما طبيعه الضوء الذي تبرزه دائره الحيود؟ دونك ديجا قلنا لا لوميير اي دو ناتور اونديلاتوار. سي بون. اوجد تعبير طول الموجه لامدا بدلاله دي ال ا، علما ان تعبير ليكار انغولير تيتا هو لامدا سور ا. نتوما عطاوكم لا ريبونس داكشي كامل ها هو كاين في الدوني. دونك ديجا اون سي بيان تيتا ايغال ا لامدا سور ا اي تيتا كتساوي ال سور دو دي. دونك لامدا ا فوا ال على دو دي. وفيت اتونسيون لهاد العلاقات لان بارفوا كتغلط، شي حاجه كديرها الفوق شي حاجه كديرها لتحت، دونك كتغلط الحساب كله. مزيان. نستعمل اسلاك ذات اقطار مختلفه. نقيس بالنسبه لكل سلك ال. دونك هذه عرفتها انا غير من هذا القرايه، غادي يعطيونا واحد الغوبير. دونك هاد الغوبير فيه ال وفيه هنا 1 سور ا ماشي ا بالمليمتر موان 1. دونك السؤال on utilise le graphe trouver la longueur d'onde lambda. دونك غرافيكمون كيفاش كتبان ليا هاد لا كورب بعدا ولا هاد لا دغوات؟ عباره عن مستقيم. هذا المستقيم يمر من اصل الملام. دونك الا كان il passe de l'origine il s'écrit sous la forme quoi f est égal اولا مثلا داك l pardon l est égal à k fois 1 sur a. كديرها باينه غير من الشكل. دونك هادشي اللي غنكتبو هنا L est égal à k fois 1 sur a avec k شنو هو؟ c'est un coefficient نقدر نعبر عليه ب k ب a ب n'importe quelle lettre. k c'est le coefficient directeur. دونك كيفاش غادي نحسب داك k؟ غناخد جوج ديال هنا اصلا باين الشكل، غناخد جوج ديال النقط ها نتوما الشكل واضح وباين. ناخد مثلا 14 مع الصفر نو ناخد 14 مع الجوج والصفر مع الصفر فوالا، وكنلقى 28 على 4. 28 على 4 هي 7. هنا لقيت ك. دونك انا غنعوض ال كتساوي 7 في 1 على ا. اي اون سي بيان واحد العلاقه ديال ال اللي هي جوج لامدا دي على ا. انا هاد خرجتها لبرا، درت جوج لامدا دي فوا 1 سور ا. من هادي وهادي شنو يمكن لي نستنتج؟ ان جوج لامدا دي كتساوي شنو؟ كتساوي 7. ولا كيستيون شنو طالبه مني نلقى؟ طالبه مني نلقى لامدا. دونك لامدا ايغال ا كوا؟ لامدا est égal à k sur 2d. k عندي d عندي ابليكاسيون نيميريك كنلقى لامدا est égal à 632 نانومتر. سي بون. السؤال اللي مور هذا احسب بالوحده اف طاقه دونك لينيرجي او دو فوتون. دونك هاد الطاقه هاد العلاقه او هادي كتحتاج واحد العلاقه كتقرا في الدرس الاخير في الميكانيك ديال لاتوم دو نيوتن. دونك هذيك داك اخر درس فيه علاقه وحده هي هادي كتخدم في لي زوند. او ايغال اش فوا سي سور لامدا. اش واحد ثابته لا كونستانت دو بلانك راكم لقيتوها في لي دوني. سي لا سيليريتي عندنا. لامدا ديجا لقيناها. ابليكاسيون نيميريك انا خرجت في هذا وكتخرج باف. سي بون. الا ما خرجت لكمش بليف ديجا راهم عاطينكم بالجول، غادي تخرج لكم بالجول الا كانوا هاد لي دوني هما هادوك تخرج بالجول، وغنقسم على داك العدد اللي هما عطاوه لي في لي دوني هذا 1.6 ناقص 9 وغنخرج في الالف. سي بون. ردوا البال لي زونيتي. اخر سؤال نقوم بنفس التجربه ونضع مكان السلك واحد بالضبط شعره قطرها د. اعطى قياس عرض البقعه الملاحظه ال بريم كتساوي 42 ملم. حدد باستعمال المبيان القطر دي للشعره. دونك هنا غنحتاجو دي نلقاوها. دونك بحال لي شنو داروا لنا هاد 1 سور ا ما بقاتش هادي سميتها ا بقات سميتها دي. دونك اش غادي نجي ندير؟ نقول ال بريم كتساوي 42 ملم عطاوها لي، وعندي 1 سور دي شنو كتساوي 6 ملم موان 1. منين جبتها؟ نجي لهنا عندي 14 28 42. دونك ها على من كيهضروا 42 نهبط نلقى 6. دونك 6 شنو هي؟ ماشي هي هنا راه قلنا رجعناها هي دي على حساب التمرين شنو قال لي. دونك هذه ماشي دي كتساوي 6. 1 سور دي كتساوي 6. دونك الا بغيت دي هي 0.17 ملم. وعقل مزيان راه عندك بالمليمتر هنا موان 1 ملي غتطلعها الفوق غتولي مليمتر. كيف ما لاحظتوا التمرينات ساهلين وبساط خصهم شويه ديال التركيز. خدمت لكم واحد بهذا الشكل والتمرين الاول. دونك بحال هكا ملي كيتحط ديال لي زوند لومينوز كيتحطوا بحال هكا ما عندهم فين يخرج لك. علاقات اليوم بساط وساهلين. دونك جيسبر كو سي كلير. اي ما تنساوش اللي مازال ما دارش ابوني يدير ابوني لاشين باش نكبروا القناه ديالنا، ولايك ضروري وشير
بارطاجيوه مع لي زامي ديالكم، الناس اللي عندهم باك هذا العام، وان شاء الله يوفقكم جميعا يا ربي. وما تنساوناش بدعوات الخير وكومونتير زوين. السلام عليكم واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.